نظم أهالي مديرية المقاطرة بمحافظة لحج وقفة احتجاجية لمطالبة الحكومة الشرعية باستكمال وإصلاح طريق هيجة العبد بعد انقطاعات متكررة لحركة السير فيها. وناشد الأهالي الجهات المعنية بسرعة إيجاد الحلول لإصلاح الشريان الوحيد الذي يربط محافظتي لحج وتعز، وعبروا عن استيائهم من وعود السلطات المحلية وصندوق الإعمار السعودي المتكررة دون أي جدوى. طبعا وعدنا الصندوق السعودي بإصلاح هذه الطريق أكثر من مرة ولكن لم يوفي بعوده ولو مرة. تمام. وهذه الطريق نعاني منها كثيرا، منها المسافرين، منها الحوادث المتكررة، منها الأتربة التي تسبب الأمراض المزمنة لهذا المسافرين والطلاب بالشكل اليومي. نحن أبناء المقاطرة نطالب بإصلاح طريق هيئة العبد طور الباحة التربة، لأن الطريق هذا ممر تربط شريان الحياة، سببت بالطريق كله مخرب من الهيئة لا طور الباحة، ما زلنا نعاني من الطريق هذا مشاكل كثيرة، تساقط الطرق، الحوادث، أشياء كثيرة في الطريق هذا، وأصبح بدل ما يطلع الراكب كان ب100 ريال الآن يطلع ب1000 ريال.